俺は一番食いてえもんを最後まで取っておくタイプだ。よーく味わって食いてえからな。بدأ الترويج في الآونة الأخيرة بعض الأخبار التي تقول أن استوديو مابا سوف يوقف اقتباس البارت الثاني من الموسم الرابع عند الفصل 130 أو 131، ويقولون أيضا أن التكملة ستكون عبارة عن فيلم أو بارت آخر. فكيف ذلك ولماذا؟ سوف أشرح لكم في هذا الفيديو لماذا يعتبر الفصلين 130 و 131 النقطة التي ستبدأ فيها الخطة التي يتبعها إيسياما من أجل تغيير النهاية، وسنربط هذين الفصلين بكلمات ذكرت في القصة كثيرا ولها معاني صادمة. الكلمات هي الغروب، الغسق والفجر. صراحة هذا الفيديو هو أكثر المقاطع التي تحمست في إعدادها منذ فترة. سوف أعطيكم الدلائل والحكم الأخير سيبقى لكم في التعليقات. 戦わなければ勝てない。戦え。戦え。 الفصل 130 بعنوان فجر البشرية. يمكننا أن نرى كيف يقدم لنا الفصل مشاهد الانتقال من الخلفية البيضاء إلى الخلفية السوداء. يتساءل إيرين من أين بدأ كل هذا؟ هل حينما كان نائما في الفصل الأول، أو في لحظة تحرير يومير للخنازير، أو عند سماعه والده غريشا يقول أنت حر؟ بعدها يتمنى إيرين حياة مديدة لأصدقائه، ونرى الطائر ينتقل من المنطقة السوداء إلى منطقة غروب الشمس. وهنا أريدكم أن تركزوا معي جيدا. تكررت في أغلب أغاني هجوم العمالقة 3 كلمات مرات عديدة، وهي الغروب، الغسق والفجر. إيسياما ذكر هذه الكلمات أيضا طوال القصة، وأدرجها كذلك كعناوين. الفصل 130 فجر البشرية، والفصل 125 غروب، وهو الفصل الذي بدأ فيه التحالف بين هانجي والقائد ماغات. فما الغاية من هذه الكلمات، وهل لها دلالات مرتبطة بنظريته حول تغيير النهاية؟ الصورة أمامكم هي لدورة تعاقب الليل والنهار. لدينا الغروب، يليه شفق المساء، الغسق، وثم يأتي الليل وبعدها الفجر. تعلمون يا أصدقاء أن إيسياما أخذ خريطة العالم وقام بقلبها رأسا عن عقب في هجوم العمالقة، بحيث تكون إفريقيا هي قارة مارلي، وجزيرة بارادايس هي جزيرة مدغشقر. لو قمنا بقلب اتجاه الدورة فستصبح معكوسة وتعطينا الآتي: الغسق، يليه شفق المساء، ثم الغروب. هذا الترتيب لو قارناه سنجد أن الغسق يمثل البداية ونقطة انطلاق الخط الزمني للمانجا. شفق المساء يمثل القصة التي شاهدناها في المانجا. الغروب يمثل نهاية المانجا، وكما ترون فإن رسمة المجلد الأخير يظهر غروب الشمس. شفق الصباح يمثل حرب إيرين الأخيرة في جدول الزمن الخاص بالمانجا. أما الفجر يمثل النهاية الحقيقية التي يريدها إيرين، وهي أن يرى الفجر بدون جدران. تقول كلمات أغنية بداية الموسم الثالث البارت الثاني: ندير ظهورنا إلى الغسق، وبدلا من ذلك اخترنا أن نتشبث بالفجر الصاعد. ومعناه لندع جدول المانجا لأنه ليس الحل ونتشبث بجدول الأنمي لكسر الحلقة الأخيرة. من المبكر أن يشرق فجر القداس لأن الشمس لم تغرب بعد. سأواصل المضي قدما إلى ما وراء الظلام. يظهر هنا كيف أن جدول الأنمي يتفاعل مباشرة بعد نهاية المانجا. أغنية نهاية الموسم الثالث البارت الأول، وهي الأغنية الشهيرة الخاصة بالفيديو الموسيقي قداس الفجر. تقول الكلمات: لقد ضحيت بقلبي إلى الغسق الذي لا يمكن استعادته. لقد ضحى إيرين بقلبه وبشخصيته في جدول المانجا. إن كنت تسعى إلى الحقيقة يجب أن ينهار عالمك قبلها. لنواصل التقدم في نهاية هذا الطريق المظلم يجب أن تدمر جزيرة البارادايس في المانجا لكي يصل إيرين للحقيقة في الأنمي. هذا العالم بسيط ولكنه عميق كذلك، لأنه يكرر المأساة مرات لا تنتهي. لقد احتضنت الدفء المنبعث من الفجر، ولو تحققت يوما تلك الأحداث المتشابكة المؤدية إلى ذلك الحدث النهائي يا صديقي العزيز، سوف نرى الفجر من دون تلك الجدران. في الفصل 138 تحقق حلم ميكاسا بأن تعيش مع إيرين في بيت واحد. وفي الفصل 139 تحققت أحلام آرمين بأن يرى البراكين والأراضي الجليدية التي حلم بها منذ الصغر. أما إيرين الوحيد الذي لم يحقق حلمه ويلتقي بأصدقائه في عالم بدون جدران. كما تقول الأغاني دائما عن وجود فجر جديد، وهو الجدول الزمني
الزمني الخاص بالأنمي. في أغنية نهاية الموسم الثاني يظهر مشهد مبطأ لا توجد فيه جدران، بعدها يحلق الطائر الأسود في اتجاه شروق الشمس ونرى العمالقة تعود من جديد. في هذه الرسمة التي رسمها إيسياما لأحد المجلدات نرى آرمين الصغير يحمل كتابا في يده ويراقب إيرين البالغ. فما المغزى من هذه الرسمة في نظرك؟ هنا سنعود للفصل 131، الفصل الذي أدخل فيه إيرين آرمين للمسارات وتحدث معه. هذا الفصل هو المنعطف الأخير الذي ستتغير فيه النهاية. لاحظوا معي الصورة، آرمين يحمل كتاب ونحن نعلم أن الكتاب دلالة على المعرفة وأنه سيعلم الحقيقة في الأخير في الأنمي. لاحظوا معي تعابير آرمين الكبير كيف يبدو مستاء. لا تنسوا يا أصدقاء أن عنوان الفصل 131 هو دك الأرض، وهو نفس الفصل الذي ظهرت فيه الرسمة الشهيرة للحرية. والصفحة الأخيرة من الفصل انتهت بجملة: ما زلت أريد التصديق بأنه تم عالم ما زلنا نجهله خارج الأسواق. فهل سيرى إيرين الفجر بدون جدران أخيرا في الأنمي؟ أعطونا آراءكم في التعليقات، وأعيدوا أغاني هجوم العمالقة، ممكن تجدوا أشياء لم أجدها.